السلام عليكم. نتمنى ان شاء الله هاد لا فيديو تلقاكم في احسن الاحوال. اليوم ان شاء الله غادي نشوفوا لابارتي تاع لي سويت من ليكزام الوطني 2020 لا سيسيون دو غاتراباج، ونبداو على بركه الله. دونك في هاد ليكزيرسيس عطاونا سوا يو لي ال لا سويت نيميريك ديفيني بار نديفيني بحال هكا. عطاونا هي في هاد ليكزيرسيس واحد سويت اللي هي سويت ريكيرونت. عطاونا u دو 0 هي 1 et u du n plus 1 كتساوي 3 u du n moins 8 كلشي على 2 u du n moins 5. مزيان. دونك في لا بروميير كيسيون شنو قالوا لنا؟ قالوا لنا مونطري بار ريفيرونس ديك لا بروبريتي. دونك montrons par récurrence que pour tout n appartient à n, u du n راها inférieur strictement من 2. Donc la première étape de récurrence هي l'initialisation. Donc غنشوف واش هادشي صحيح بالنسبه لان سيغتان نونتي ابارتيان لان اصغرهم هو 0. دونك اون u دو 0 هي 1 و 1 راها انفيريور من 2. دونك هاد لا بروبريتي راها فري بوغ n ايغال 0. دونك لا بروبريتي u دو n انفيريور ستريكتومون من 2 مالها اي فري بوغ n ايغال 0. مزيان. دونك لا دوزيام ايتاب شنو هي ليبوتيز دو ريكيرونس. دونك اش غندير هنا؟ غادي نفيكسي واحد لان ابارتيان لان. دونك سوا واحد لان ابارتيان لان. دونك غادي نسيبوزي بان هاد لا بروبريتي راها فري بالنسبه لداك الان اللي فيكسيت. et montrons que غادي نمشي نمونطري بان هاد لا بروبريتي دابا انا سيبوزيتها بان صحيحه بالنسبه لواحد الان فيكسينا. دابا غادي نشوف واش صحيحه بالنسبه لو تيرم اللي تابعو، بالنسبه لوغون اللي تابعو اللي هو u دو n بلس 1. مزيان سيبوزيتها هادي خصني نمونطري هادي. باش تمونطري هادي ما نصحكش انك تمشي دير لونكادرومون تاع هادي ولونكادرومون تاع هادي وتبغي دير الكوسيون. لا، هنا حاول ديرها غير بلا ديفيرونس. كاين اللي غيمشي يدير 2 موان هادشي وكاين اللي غيدير هادشي موان 2 بحال غير اللي دار 2 موان هادشي خصو يلقى شي حاجه ستريكتومون بوزيتيف على انك درتي الكبير ناقص صغير، واللي دار الصغير ناقص الكبير خصو يلقى شي حاجه ستريكتومون نيجاتيف. انا غنمشي ندير الصغير ناقص الكبير. شنو غندير هنايا؟ غادي نمشي نعوض هذيك u دو n بلس 1 داكشي اللي كتساوي. شحال كتساوي؟ هي 3 u دو n موان 8 كلشي على 2 u دو n موان 5. وما تنساوش ديك موان 2. دوك غادي نوحد المقام. هاد جوج نقدر نرجعها هي 2 على 1. دونك هادشي في واحد هو نفسه موان 2 في هادشي. غير عافاك هنا ضروري خص من الاقواس، ضروري هاد الاقواس اللي درت هنايا كلشي على هادشي في واحد اللي هو نفسه. مزيان. شنو بقى لنا دابا نحسبو؟ دوك عطاتنا 3 u دو n موان 8 موان 4 u دو n هنا بلس 10 كلشي على 2 u دو n موان 5. دونك 3 موان 4 هي موان u دو n موان 8 بلس 10 هي بلس 2. دونك هنايا ما تنساوش راه درت الصغير ناقص الكبير. دونك خصني نلقى شي حاجه ستريكتومون نيجاتيف. دونك غنمشي ندير لونكادرومون تاع هذا بوحدو. هنا علاش غندير دابا لونكادرومون؟ لان كيهمني ماشي غندير لونكادرومون تاع كلشي، لا كيهمني غير واش هادشي بوزيتيف ولا نيجاتيف. من اخر غنشوف لو سين تاع هذا بوحدو ولو سين تاع هذا بوحدو. اون
علاش قلت اون؟ لان عندي الحق نستعملها داكشي علاش درت اون، راه سيبوزيتها بانها عندي. دونك اون الور شنو غندير هنا؟ عندي موا اي دو ان، دونك باش تخرج لي موا غندير هادي اللي على تجي، دونك ملي غنديرها تبقى لنا زيرو، غتبقى لنا 2 موا اي دو ان. مزيان، غنحاول ندير لونكادرومون تاع البسط بوحدو والمقام بوحدو. غنمشي ندير لونكادرومون تاع هادشي، غنضرب هنا في 2 وهنا في 2، دونك عطاتنا 2 اي دو ان من 4. علاش ما غيرتش لوردر؟ لانني ضربت في ان غيال اللي هو ستريكتومون بوزيتيف اللي هو 2. مزيان، دونك هادي راه هي موا يو دو ان، ها هي موا يو دو ان هي، وهنا راه كاينه بلس 2، ها هي بلس 2. عندي هنا موا يو دو ان، شنو باقي خصني نقص 5. مزيان، ولا نقص هنا خصني نقص هنا 4 موان 5 راه هي موان 1. دونك تبعوا معايا فيكم كي داير هنا هادشي راه كبر قطعا من صفر، راه ستريكتومون بوزيتيف. مزيان، وكي داير الدينوميناتور راه انفيريور من موان 1، انفيريور من موان 1، دونك اوتوماتيكمون غادي يكون ستريكتومون نيجاتيف. دونك كيفاش غيكون الكوسيون تاعو؟ دونك موا يو دو ان بلس 2 كلشي على 2 يو دو ان موان 5، هذا ستريكتومون بوزيتيف على ستريكتومون نيجاتيف غادي يعطينا ستريكتومون نيجاتيف. نكمل على ديك لامبليكاسيون. مزيان، دابا شحال هادشي هذا؟ هادشي هذا راه هو هادي هي يو ان بلس 1 موان 2. كي داير هادشي انفيريور ستريكتومون من 0، دونك اشنو؟ زاد موان 2 ديال هادشي. دابا شنو درت دابا؟ راني مونطريت هادي، شنو بقى لنا؟ ليطاب الاخرانيه اللي لا كونكليزيون. مزيان، ندوز لا دوزيام كيسيون بتيتا. قالوا لنا مونطري كو لا سويت، عطاونا تما بوغ توت ان ابارتي ان اون بوز، عطاونا تما واحد لا سويت، ديفينيو لنا واحد لا سويت في دو ان مديفينيا اون فونكسيون دو اي دو ان. قالوا لنا في بتيتا مونطري كو لا سويت في دو ان اي اريثميتيك دو غيزون 2. عطاونا قالوا لنا مونطري كو في دو ان اي اريثميتيك دو غيزون 2. دونك شنو هي الديفينيسيون تاع داكشي اللي عطاونا تما؟ في دو ان اريثميتيك دو غيزون 2. دونك خصك تلقى بان في دو ان بلس 1 موا في دو ان موا، خصك تلقى هذيك الريزون. هادشي بوغ توت ان ابارتيان اللي فين مديفيني لا سويت في دو ان راه مديفيني على ان كامله. دونك بغيت نمونطري هادي، دونك غنبدا بهادي، غندير سوا ان ابارتيان لان اون. غادي نمشي نحسب هاد لا ديفيرونس، هذا خصني نلقى راه هو 2 باش نقول بان ديك في ان راه اريثميتيك دو غيزون 2. دونك اون في دو ان بلس 1 موا في دو ان. اشنو هي في دو ان بلس 1؟ دونك غنمشي نجبدها من هادشي اللي عطاوني هنا، فين ما لقيت ان غنعوضها بان بلس 1. دونك عطاتينا يو لي ان بلس 1 موان 3 كلشي على يو لي ان بلس 1 موان 2. ما تنساوش موان في لي ان، هاد في لي ان غنمشي نعوضها بداك الشيء اللي كتساوي هي يو لي ان موان 3 على يو لي ان موان 2. مزيان، هاد يو لي ان بلس 1 موان 2 راه فايت حسبناها، ها هي موا يو لي ان بلس 2، انا نعوضها موا يو لي ان بلس 2 كلشي على شحال؟ كلشي على 2 يو لي ان موان 5، 2 يو لي ان موان 5. كندوي دابا على هادشي راه فايت حسبناه، ما كاين لاش نعاود نحسبو. على شنو؟ 2 يو لي ان موان 5. مزيان، شنو غندير؟ غنمشي نحسب هادشي، غنمشي نعوض يو لي ان بلس 1 بداكشي اللي كتساوي، حيت مازال ما حسبتش هادشي، دونك ضروري خصني نحسبها. دونك هي 3 يو دو ان موان 8 كلشي على 2 يو دو ان
موان 5 موان 3. يلا دوك واش خصني ندير هنا؟ هنا خصني نمشي نوحد المقام، ما تنساوش ديك 3 غنقدر نرجع هي 3 على 1. دونك هادشي في 1، دونك داكشي في 1 هو نفسو. موان 3 في هادشي ها هي موان 3 عامل ضروري خصك هنا الاقواس دو يو لي ان موان 5. كلشي على جداء المقامين، شي حاجه مضروبه في واحد راه هي نفس ديك الحاجه. الا رديتو معايا عندي المقام مع المقام بحال بحال، دوك عندي الحق نختزل به. مزيان دونك غنمشي نحسب هنا. دونك 3 يو لي ان ها هي موان 8 موان 6 يو لي ان. هنا موان 3 في موان 15 هي موان بلوس اودي بلوس 15. مزيان دوك دابا باش نرجع هنا المقام بحال بحال. دوك واحد الوقيته راه خصني نوحد المقام. اش غندير؟ غادي نعمل هنا بديك الموان. تعطينا شحال؟ تعطينا يو دي ان موان 2. عملت بالموان ها هي موان يو لي ان ها هي، والموان مع الموان تعطينا البلوس. مزيان هنا غنمشي نحسب 3 يو لي ان موان 6 يو لي ان هي موان 3 يو دي ان. هنا موان 8 بلوس 15 راه هي بلوس 7. هادشي كامل موان يو دي ان موان 3 على يو دي ان موان 2. ما تنساوش هادشي كامل راه خصنا نلقاو واحد الوقيته، خصني نلقى 2. دونك تبعوا معايا شنو غندير. هاد الموان غادي نطلع الفوق. دونك ملي غنطلع الفوق هاد الموان غادي نمشي هنا وغنضرب في الموان. هذيك الموان اللي عندها غنطلع الفوق. دونك ملي غنطلع الفوق شحال تولي؟ دونك الموان مع الموان تولي 3 يو لي ان. علاش؟ لان الموان غتعطينا الموان هاد الموان غنطلع الفوق، ولكن ملي غطلع الفوق راه خصك دير الاقواس. دونك نشر غتعطينا هي 3 يو لي ان، وهنا غتعطينا موان 7. كلشي على يو لي ان موان 2 موان يو لي ان موان 3 كلشي على يو لي ان موان 2. دابا عندي نعاود هاد الموان طلعتها الفوق، ولكن ملي غطلع الفوق راه هادشي هاد الموان راه تاع كلشي. دونك غتنشر غتعطينا الموان مع الموان تعطينا البلوس. انا ما درت هنا والو، ما درت والو، هي البلوس. وهاد البلوس مع هاد الموان غتولي موان. مزيان دابا عندي مقام واحد غادي نحتفظ به. المقام واحد عندنا هو يو دي ان موان 2. مزيان شنو غندير دابا هنايا؟ غادي نحاول نحسب هادشي. دونك 3 يو لي ان ها هي، تبعوا معايا هاد الموان 7 ها هي. هنا موان يو لي ان هاد الموان راه تاع كلشي عاوتاني. عندك دير ليا موان يو لي ان موان 3 ولا راه غتولي موان يو لي ان بلس 3. موان يو لي ان ها هي، تبع معايا هاد الموان مع هاد الموان، هاد الموان هادي مع هاد الموان راه غتولي بلس 3، حيت هاد الموان هادي راه تاع النوميناتور كامل. مزيان شنو غادي ندير هنا؟ دونك 3 يو لي ان موان يو لي ان هي 2 يو لي ان موان 7 بلس 3 هي موان 4. شنو غندير هنا الا رديتو معايا البال؟ غنعمل بدو، لان ما تنساوش اصلا قبيله قلنا لكم راه خصكم تلقاو دو. واش غندير؟ غنعمل بدو باش تبان لي ديك الدو ها هي 2. دونك الا عملت هنا بدو شحال تبقى لي؟ تبقى لي يو لي ان موان 2، حيت عملت بدو. انا ننشر ونشوف واش داكشي صحيح. 2 يو لي ان ها هي، هاد الدو هادي راه تقدر هنا دير الاقواس. عملت بالدو، دونك دو نشر وشوف واش عندك الحق ترجع. 2 يو لي ان ها هي 2 في موان 2 راه هي موان 4، كلشي على يو لي ان موان 2. دونك غتختزل هادشي مع هادشي غتبقى لك. دونك اشنو لقيت؟ دونك
في دو ان بلس 1 موان في دو ان إيكال 2 هادشي بوغ توت ان أبارتيان ل ان دو ولا بار سويت لا سويت في دو ان ديما ملي لا سويت اونتر بارونتيز عافاك مالها اي اريثميتيك دو ريزون نسميه ار إيكالا 2 مزيان. نمشيو دابا لبتيت بي. بتيت بي قالوا لنا اكسبريمي في لي ان بوي اي دو ان اون فونكسيون دو ان. دونك تما قالوا لنا بوي، دونك ضروري خصك تبدا في دو ان. قلنا في دو ان مالها اي اريثميتيك حيت هي غادي نطرق من هادشي علاش انا غنستعملو دو ريزون ار. هداك دو سميتو ار، سميتو ار ماشي سميتو انا اللي سميتو ار. مزيان. الور اشنو؟ الور دونك اشنو هو لو تيرم جينيرال تاع شي سويتي ملي تكون اريثميتيك؟ دونك في دو ان غتكون كتساوي في لي بي بلس اشنو؟ بلس ان ناقص بي فوا داك الريزون تاعها. هادشي صحيح بوغ توت ان بي ابارتيان لفين مديفيني لا سويت مديفيني على ان. هنا غندير او كاري علاش؟ لان عندي جوج تاع لي فاريابل ان بي. مزيان. اشنو غندير هنا؟ هذيك البي غنمشي نعطيها زيرو. علاش؟ لان لا سويت في لي ان مديفيني على ان كامله. مزيان غنعطيها زيرو. دونك سوا واحد لان ابارتيان لان، هذيك لان خليتها لان قالوا لي في لا كيسيون اون فونكسيون دو ان، دونك ان ما غنعطيهاش قيمه ولكن بي غنعطيها قيمه. اي بوغ غنعطي البي زيرو. غادي نلقاو اون تروف كو غادي نلقاو بلي في لي ان غتكون كتساوي في لي صفر بلس ان ناقص صفر هي ان فوا داك الاغ. مزيان. هذاك في لي صفر غنمشي نحسبها، غنمشي لهاد العلقه هادي فين ما لقيت ان غنعطيها زيرو. دوك غتعطينا او دو زيرو موان 3 كلشي على او دو زيرو موان 2. مزيان. بلس ان فوا شنو هو اغ؟ ما تنساوش اغ هو 2. مزيان. اشنو هي او دو زيرو؟ راه معطيه هي 1، هي 1 موان 3 على 1 موان 2 بلس هنا الا قدرنا نادي البرودوي راه كوميتاتيف نقدر ندير دوزين. مزيان. دوكا تعطينا هنا موان 2 على موان زان موان 2 على موان زان اللي هي 2. واخا هادي 1 موان 3 تعطينا موان 2 وهنا غتعطينا موان زان، غتمشي لهاديك الموان زان مع الموان زان غتمشي الموان مع الموان تبقى ليا 2. دونك هي 2 بلس دوزين. نقدر نعمل بديك 2. دوكا تعطينا 1 بلس ان. دونك هادي هي في لو ان. دونك في دو ان إيكال هادشي بوغ توت ان ابارتيان لفين مديفيني لا سويت مديفيني على ان كامله. مزيان. في لا كيسيون اللي من بعد قال لك اعطيونا اي دو ان اون فونكسيون دو ان. دوكا شنو غادي ندير؟ غادي نمشي نستعمل هادي، غنجبد بعدا اي دو ان اون فونكسيون دو في دو ان. هنا عندي في دو ان اون فونكسيون دو يو لو ان. غندير العكس بحال غادي نلقى لا فونكسيون ريسيبروك. دونك اون عندنا في دو ان إيكال شنو؟ يو دو ان موان 3 كلشي على يو دو ان موان 2. الور شنو غندير؟ غنمشي نرجع هادشي لينا. دوكا تعطينا في دو ان فاكتور تاع يو دو ان موان 2 كلشي إيكال يو دو ان موان 3. غندير هنا البرودوي غادي نشر. ما تنساوش راه حنا كنقلبوا على اي دو ان. دونك خصني نجمع اي دو ان في جهه، كاع داكشي اللي فيه اي دو ان غنخليه في جهه. دونك هنا كاينه اي دو ان غنخليها. دونك هي في دو ان فوا اي دو ان. هاد اي دو ان غنرجعها لهاد الجهه تولي موان،
ولكن هاد موان دو في الان ما فيهاش اي دو ان، دونك غندير هاد الجهه تولي دو في دو ان، وهاد موان 3 غتبقى بلاصه علاش لان ما فيهاش اي دو ان. الوغ دونك انا شنو غندير باش نلقى اي دو ان؟ غادي هنا عندي اي دو ان وهنا اي دو ان، غادي نعمل بها، دونك عمل بها وناخذ بها شحال تبقى لها؟ تبقى لك في دو ان، وهنا ملي تخبرها تبقى لك موان زان. دونك اي دو ان غتكون كتساوي هي جوج في دو ان موان 3 كلشي على في دو ان موان زان. مزيان. دونك اي دو ان شحال كتساوي؟ ما قالوش لي هما عطيوني اي دو ان فونكسيون دو في دو ان، لا قالوا لي دوني ولا بوي اكسبريمي اي دو ان اون فونكسيون دو ان. دونك غنمشي نعوض هذيك في دو ان اللي لقيت قبيله. شحال لقينا في دو ان؟ ها هي في دو ان هي 2 فاكتور دو 1 بلس ان. موان 3 كلشي على 2 فاكتور دو 1 بلس ان موان زان. هادوك في لي ان اللي عوضت هما هادو، فيما لقيت في لي ان كنعوضها بداكشي اللي كتساوي. مزيان، نحاول نبسط هنايا نشر دابا. دونك عطاتينا 4 عامل لي 1 بلس ان موان 3 كلشي غنحاول نشر هادشي. دونك عطاتينا 2 فوا 1 اللي هي 2 بلس 2 زان موان زان. دونك عطاتينا 4 بلس 4 ان موان 3 كلشي على 2 زان، هنا 2 موان زان اللي هي بلس 1. دونك عطاتينا هي 4 ان، هنا 4 موان 3 هي بلس 1 كلشي على 2 زان بلس 1، هادي راه 4. دونك هادي هي اي دو ان. انا الور ولا دونك ولا بارسويت ولا شي حاجه بحال هكا، هادشي بوغ توت ان ابارتيان ليه. دونك حنا لقينا اي دو ان اون فونكسيون دو ان. لا كيسيون اللي من بعد شنو هي؟ قالوا لنا تمايا كالكولي لا ليميت دو اي دو ان. بتيت سي غنديرو اون لا ليميت بلس لانفيني تاع اي دو ان كتساوي لا ليميت بلس لانفيني، وغنمشيو نعوضو اي دو ان داكشي اللي تساوي هي 4 ان بلس 1 كلشي على 2 زان بلس 1. عندي لا عوضت هنايا غنلقى فورم انديتيرميني، غنلقى بلس لانفيني على بلس لانفيني. دونك باش نطير ديك بلس لانفيني منين جات ديك بلس لانفيني؟ راه جات من ان. دونك اش غندير؟ غنمشي هنا نفاكتوريزي بان وهنا بان. دونك عطاتينا لا ليميت بلس انفيني غادي نفاكتوريزي بان، عطاتينا 4 بلس 1 سور ان. هنا راه كاين ولكن هنا ما كايناش، بويسكي فاكتوريزيت خصني نديفيز. دونك عطاتنا ان فاكتور غتبقى لنا 2 بلس 1 سور ان، غنختزلو هاد ان مع ان غتبقى لنا لا ليميت بلس لانفيني تاع شنو؟ تاع 4 بلس 1 سور ان كلشي على 2 بلس 1 سور ان. و لا ليميت غتعطينا هي 4 بلس 0 على 2 بلس 0 اللي هي 4 سور 2 اللي هي 2. ونقول علاش؟ كار لا ليميت بلس لانفيني تاع 1 سور ان واحدة اللي بلس لانفيني هي 0. داكشي علاش عوضت هنا 0 وهنا 0. والله يعاونكم وتهلاو في راسكم.